جاجا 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 هوشة. الله يبارك الله يبارك. شوف هذه شوف هذه. الحلقة اللي فاتت تمرميد en panne تمرميده هذيك رايحين زعما نديرو snowboard تيكيس هكذا. اللي ما شافش ال vlog اللي فات هذاك باش يعرف واش صرا في التمرميد تاع الفان هاوليك. الله غالب الله غالب، هذه هي. اللي يحب يشبح ما يقول قلتها لكم ونروح نعاودها لكم. راح نتمرمدو هاليك ولا جميع يضرب في هذا ال secteur هذايا غير الفياسات الموتورات والعفايس هذايا. رانا دوكا في بوغارا عند mécanicien تاعنا انيس les hommes على الدجاجة هذه جاجا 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 هوشة. هذا الفان ديالو هاو العتروس. اسمع العتروس هذا دوك يقولوا بلي اسمو ماشي اسمو العتروس مادامو مصبوغ هكذايا مادامو ماشي شباب في la couleur وكذا. اباني نسميه العتروس ان شاء الله يكون تريقله. déjà هنا نقصوا خلوطات كانوا بزاف تيوات remarquيت كيفاش كانوا مراكوردي جا. هذا بدلته ركبت لك هذا تسمى لي ديريت كاع كانوا ايوا بدلت لك هذه ثاني كانت مراكورديا. ايوا فتحت شوف ايه هذه اللي ما فيهاش الاخرى. ايوا هذه باش ما تخليش الماء يخرج. هذه كانت تضيعني خدمتك شريت la joint torique وبدلت لها هذه تاعها هاي هذه جديدة. تسمى normalement هكذا نقدروا نروحوا به البويره هذه الخطرة. عم بكون سيتو جبت لي المازوت فوق demi-plein. او في ال réserve. قول والله مشيتو مليح باش نقطع له الياس كاع من الصالة. خلاص يا خمزيه. سمعت في الطريق بلاك دايما الرياشه وما démarrer لكش يمشي. وما تعلمت ال vidange واحد. لا لا vidange normal قلت لنا. ما تقولوش. ايوا كيش تعرف باللي الحالة راهي تاع vidange؟ الزيت. شنو قالوا لي كي تولي كحلة بصح ال problème diesel على العام كحل. ديزل تولي كحلة وفي l'essence تولي حمراء. سمعت بصح انت شو دير؟ هاي هي تفيق لها توليك شو الحرشه تحس فيها les grains تاع الداخل كي كنت ترحم. خاوتي اليوم حصتكم راح تعلموا كيفاش تبدلوه filtre l'huile دوروه وما تنحوه. الحصة الجاية ان شاء الله تعلموا في جديدة. تهلاو. راه يدور bien normalement. لا راه يدور bien كي بدلنا له الزيت vidange والعفايس هادو كذا normalement يدور bien ان شاء الله. ان شاء الله نقدروا نروحوا به للبويره هاد الخطرة باذن الله. normalement حتى دوكا الحالة راهي ça va. انا مشينا به من بوغارا حتى رانا دوكا باب عليه. باب عليه خرجنا باش نورو لهم برك كاين عفسه لازم تعرفوها. انا ما عنديش tableau de bord ما يمشيش لاخر. واش درت؟ طلعت واحد l'application هاي لك تعطيكم شحال راكم تجريو. الله غالب بلاص ما ديروا tableau de bord جديد ديروا هادي. هاي طلعت 12 راني نمشي 10 14 ما صبرتش وما تسيليري 15 17 راني دخلت في سيد خلوي. application تصلح هادي اللي ما عندوش tableau de bord يمشي ولا خير ما تشي tableau de bord. مع الاول قلت لكم انا رايحين للبويره finalement واقيلا وتبدل ال programme. normalement تبدل قال لك بالك نروحوا لتيزي وزو بالك نروحوا للشريعة بالك الله اعلم. دوكا رانا رايحين نرفدوا مومو نزدرف صاحبي يونس ونقلعوا كاش بلاصة. يا اليوم جينا سواري تاعنا نروحوا للشريعة. يا اليوم تتقلب صبوحي فوتكم مشوي الروبلات صرا اليوم مع عمر وموح كريم ومومو زيدوا يونس زيد معانا و l'équipe كاع تاعنا. يا من دخلوا الاخرى يا ودخلوا. لا عياتني لا تعيد سوقه تاع العتروس في السركله ماشي كيما تاع série 7 ولا série 8 ولا série 9. خارج ليك عمرك حسوا بينا حسوا بينا اقسم بالله غير tibia راهي توجع. يا ودي هاي خلوطه ما حبش شحال tableau de bord شوف مشاو يدير اماس اماس. انا دوكا في بجاره راحوا يشريو البيتزا. هاي لك الكاتكات تاع عمر وجماعته. وحنا تاعنا رانا لهنا، يعني نسيدو كنسقم في الطابع. وشعل شوف شي طفى، هاو طفى، هاو شعل، هاو طفى. فيها خير، تلاقاو في l'autoroute طريق بليده. كان والو هنا، شوف كان والو، دوروه عاود ولات الحكاية تاع سخانه في بليده. la chaleur ما كانش. امين تشفى la dernière fois. انا عاودناها في بليده، عاودناها طلعنا نشريها يا خير. والله غير الحمد لله يا خاوتي، غير لحقنا بخير. دوكا رانا في شريعة، وشوفوا وين حط رجلي دوكا على بركة الله. ها هو اللون تاعي وين لحقنا، ها راهو فتت. الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي. ها هاي بداو يمونطيو السلعة، بدات l'attente تمونطا، الله يبارك ما شاء الله، الحمد لله يا ربي. ها مومو، ها هو يشارجي في ها شارجي اللومبا، لا les piles لا والو. حقنا مومو، هم يبنيو في الدار اللي راح يباتوا فيها هما ماشي حنا. ها هما ماشي حنا. حق بصح الله يبارك ما شاء الله. كريت هاد الدار لا ديال هذه ولا البيبي؟ هذه البيبي normalement. البيبي. بصح الشجر هادو trois هادي ثلاث عباد برك هذا برك. Merci ال cuisine. بقاش بزاف الله يربح. صاحبي ديال المرقز يا موح يونس، انا قلت نخلوه الغدوه نديروه مع وسمو، نديروه مع طاجين خير. لا والمرقاز ديرو دوكا. المرقاز كنت نديرو دركا. المرقاز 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 المرقاز، اضرب المرقاز. المرقاز في الشيخ ما كاش عطينا كلمة. شو خوتي هاو مومو اليوم complet هو يخدم، الله يبارك. الله يبارك خدام، الله يبارك. يوكل يوكل. هذه تعمل البنا البنا، جيبوا لنا ناكلو. رماركوني قالوا لي العباد تهضر كاع باللي انت الماكلة بنينه قبل ما تاكلها. زعما كي حنا نقولوا لهم شحال بنينه وانا مازال ما تاكلش. ما جمال مازال ما خلاش. L'équipe première رقده تاعي في الفان ديالي، الحالة ça va، برد شوية على كل حال، humidité بصح الله الحمد لله. دوك يرقد لهنا يونس وانا راني لهنا في sac couchage فوقها فرصاده في اخر وما جوز لينا ليلة مليحة، خلينا مراقدين في les tentes. بداو الخنانين بصح والله غير خلوي. هذه هي شغل ترقدوا في حاجة تاعكم، شغل متولي دوك لا ديال داري، هذه هي داري. هيا الصبح بخير. واو. بوبو صباح خير. ما خير. واش لي قهوة حليب بشيكولا؟ ما خير عليكم. واحد الرقدة، واحد الرقدة، أول رقدة في الفال ديالي هايلة، la classe، ما فيهاش نقاش. لا البيبي اديال كيما حبيتو، فيلا 5 étoiles تدحر. والله غير عباك زعما كيما راهي نزيد ندير لها هادي l'isolation لهنا. عاودي تولي ما تقعدش. يا عاودي خلاص c'est bon خلاص. خلاص ديوركم كاع هكذا راكم قاعدين في الدار دوكا تشوفوا في الفيديو هادي، خلاص ما توقفش مع داري انا. دار متنقله باش ما دار متنقله، نحب نقاري وين قاري في الغابة، هذا ما كان قاري في الحومات ما كانش كيفاش. هم اللي كنت نقدر مومو لا لا قال لك الحس بلاتو الريح. زعما نهضر معاكم شوية، فهمكم واش صرا البارح وكدايا. واحد الريح يا خاوتي، واحد الريح، رانا في واحد البلاصة، واحد تربي، اقسم بالله واحد تربي. من ورانا واقفين لهنايا، bon ني مخبي دوكا في هاد البراكه parce que الريح، شوفوا برك كي نخرج برا شوفوا الريح. شايفين هنا كيف ماشي داك bien microphone باش يصلح، ريح ريح بزاف. ندخلوا دقيقة لداخل. ايوا هنا تسمعوني bien. البلاصة اللي رانا فيها هادية في شريعة، في واحد ماشي بعيدة بزاف على Alger، واحد ساعة طريق على Alger. العفسة اللي خلوتني دوكا كنت نمشي عندكم une vue، شتو هبال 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 هبال. تقدروا من البلاصة اللي انا فيها تشوفوا la plage تاع الشينوا في تيبازا، وتشوفوا البوينتات تاع لابيروس، الجامع الجديد اللي يبنيوه، باب الواد تبان كاع من الفوق. bon ما تشوفوهمش، ما تشوفوا قاطي، بصح الجزائر جاي قدها العظيمة، والله غادي تبان كبيرة من فوقها ولا تبان هكا رقعه جغرافية صغيرة. الحكة ني بالخناين. برك حبيت نحكي لكم واش صرا البارح، ما قلت لكمش واش صرا vraiment كي طحنا en panne كدايا. واحد العفسة صغيرة على كل حال، طار tuyau تاع لي يدي الماء للرادياتور، طار هكا parce que عيطوا لها وقيلا la bague ما كانتش مزيره مليح، طارت. تسمى ماشي عفسه ميكانيك ولا هاني مخبيه جد، ما قدرتش نخرج برا، برد وجو الريح. ريحنا في هاد الكوانه هذه، البرد والريح. قالوا لي البارح روح بات معنا في الكات عطوا هذاك وكذا la tente قوة هذيك شغل امريكا الله يبارك. قلت لهم والله ما نبات فيها، نبات في داري يا ودي، القطرة تسير عليا ونبات في داري. هذه هي دارك دارك، كي شغل يمدوا لكم فاتحة تاع دارك جديدة تروح تبات دار جارك، ما عندها حتى معنى، ما حتى معنى. صافي شنو والله غير الحمد لله على كل حال، الحمد لله. ان شاء الله ما على كل حال هبلتكم بالهضره وداري vlog هادو، ما شوف اللي فاتوا هدايا beaucoup plus هضره باش نعيشكم معايا، باش تعرفوا الحقيقة، ماشي زعما نقعد نوريكم les vidéos شابين cinématique وكذا وكل الشباب دنيا شابه. تعرفوا باللي باش نروح aventure يصراو لي مشاكل كيما كاع الناس، نطيحوا en panne، تمرمدوا، طاحونا ما كاش دراهم، شغل نجوزو كاع على المراحل هذوما. تسمى كي يشوفوا الناس فيديو يقول لك هذوما لاباس bien، نجوزو كاع ب les étapes عيانين، كاع دزنا ب les étapes عيانين باش نلحقوا لل top. وكي تلحق لل top واعرة باش تريح في ال top، هذه زعما شغل زعما شغل motivation هذا وكذا، واعرة كي تطلع ال top وتريح لتما، شغل تعاود تهبط تعاود تطلع. حنا مازال ما لحقناش لل top على كل حال، نروحوا ترجع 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 ترجع. ها رانا نتعلموا ميكانيك مع بعض، رانا نتعلموا كيما هاد الخطرة تعلمت باللي شغل كي طلق tuyau كدا واش لازم ديروا في حبطه باش كي تعمر له الماء يهبط الماء حتى للرادياتور، ومن بعد تفتح له ال bouchon تاع الرادياتور باش تبيرجي الماء هذاك، يخرج هذاك ال vide هذاك، باش يخرج هذاك الهواء اللي كاين داخل التيوات هذوك. الفيس هذوك نتعلموهم، رانا نتعلموا خاطر نتعلموا شوية هكذايا، فيها خير ان شاء الله. وانا شنو حبيت نقول لكم برك باللي تهلاو هتهلاو والله غالب. انا دوك نهبط لتحت، لا c'est bon تخلوي دوكا نهبط لتحت نريح شوية معاهم وكذايا، ناكلوا ومن بعد نسهلوا ان شاء الله للدار. هذه هي les aventures هادو هما، شوية شوية نضحكوا نفرحوا وقليل نجوزوا journée شابه ونولوا للدار ونكونوا سعداء وتهلاو في روحكم ودمتم برعاية الله وحفظه. وهذه هي vlog خلوي ان شاء الله تكونوا استخلويتوا معايا. وهذه ماشي كتبه ولا الاخر، هذه الجزائر، الجزائر شابه تقدروا تحوسوا فيها، ماشي لازم تخرجوا للخارج باش تفواياجيو. خضرة الجزائر خضرة خارج، وين جاتك هذيك هي، بانت لك تخرج غير الخارج تخرج غير الخارج يا خويا، بصح لك الوقت تروح للجزائر. هذه هي، ما عندك باش تروح للخارج تروح للجزائر، عندك باش تروح للجزائر روح خارج خارج الجزائر الجزائر خارج. هيا واو.